السلام عليكم. دونك بالنسبة للفيزيك، دونك غادي ندخلو لواحد الدرس جديد اللي هو لاسوسياسيون دي كونديكتور اوميك. كنا درنا قبل لي كورون الكتريك و لي طونسيون. دابا غندخلو للدرس ديال لاسوسياسيون دي كونديكتور اوميك. بالنسبة لهاد الدرس ديجا درتيوه في تخوازيام ان سي اللي كنا سميناهم لي ريزيستونس ولا المقاومة. دونك هاد ترون كومان يعني زايد شي حاجة قليلة، ماشي بزاف، ما زايداش بزاف. دونك غنديرو واحد بحال غابيل وندخلو في الدرس حيت ضروري نقراو الدرس. دونك بالنسبة لا ديفينيسيون دان كونديكتور اوميك، شنو هو كونديكتور اوميك؟ ان كونديكتور اوميك est un dipôle passif. passif c'est-à-dire انه الا كانت عندنا لا طونسيون زيرو، الا كان عندنا لانتونسيتي ايكال زيرو، لا طونسيون ايكال زيرو. سيتادير الا ما درناش ليه واحد الجينيراتور تيكون ما خدامش. هذا هو المفهوم ديال هاد العباره هادي، هي باسيف. اكتيف بحالاش مثلا اكتيف بحال لي جينيراتور. لو كونديكتور اوميك ابلي، حنا كنا عارفينو شحال هادي، كنا تنقراوه بالعربيه، كنا تنسميوه مقاومه، ولا تنسميوه هنا اما ريزيستور ولا ريزيستانس. دونك لا ريبريزونطاسيون ديالو معروفه، تنديرو واحد مستطيل وتنديرو فوق منها R، هادي هي لو سامبول ديالو. دونك R c'est la résistance du conducteur ohmique, ou l'unité de mesure c'est la résistance c'est l'ohm. Ohm, le symbole ديالها هي هادي. ou l'appareil qui mesure la résistance c'est ohmomètre. Okay. Donc نهضرو على les caractéristiques d'un conducteur ohmique. La caractéristique d'un conducteur ohmique، دونك عندها واحد لا كاركتيرستيك ديالها معروفه، كنا درناها ديجا في تخوازيام ان سي، غنعاودو نتفكروها. دونك باش نفهمكم هادشي، la représentation graphique de la variation de la tension à ses bornes en fonction de l'intensité du courant. c'est-à-dire الا قبضنا هاد لا سيركوي هادي، دونك هاد لا سيركوي هادي شنو فيها جينيراتور، ولكن هاد الجينيراتور دايرين فيه هاد السهم هذا. شنو معنيتها هاد لو جينيراتور يمكننا نبدلو لا طونسيون ديالو، فهمتي؟ تنبدلو لا طونسيون ديالو كيف ما بغينا. كاين عندنا واحد الامبيرمتر اون سيري، وعندنا واحد الكونديكتور اوميك، ها هو. و بورن ديال هاد الكونديكتور اوميك درنا واحد الفولتمتر بور ميزوري لا طونسيون. مزيان. دونك شنو تنديرو في هاد ليكسبيريونس هادي؟ تنبدلو l'intensité هنا بهاد le générateur ياك، en même temps on va lire le voltmètre pour chaque intensité. donc تيعطينا واحد لو طابلو، تنديرو واحد لو طابلو بحال هكا باغ اكزومبل، طابلو فيه I بالامبيرمتر و U بالفولت، و تنبداو نديرو ديك لي ميزور ديالنا، مثلا 3 5 باغ اكزومبل، مثلا هنا 4 عطاتنا هنا مثلا 9 الى اخره. دونك هاد لو طابلو هذا نقدروا مثلا ديروا اكسبيريونس في القسم، ولكن دابا ما يمكنش ديروه. دونك هنا هاد لو طابلو هذا تيعطينا واحد، تنديروا واحد لو غراف. هاد لو غراف هذا شنو تيكون فيه؟ تيكون U en fonction de I، c'est-à-dire في l'axe d'abscisse on a U، في l'axe d'ordonnée on a I بالميلي امبير. دونك بهاد لي فالور اللي عندنا هنايا في هاد لو طابلو ترسموا لي بوين. هادوك لي بوين تيجيونا بطبيعة الحال بحال هاد الطريقة، هاد لي بوين. ودونك اترافير هاد لي بوين هادو ترسموا واحد لو دغوات، تيترسم لنا هو واحد لو دغوات. هاد الدغوات هذا الى لاحظتيو انه il passe par l'origine، وهو دغوات ماشي كورب. مزيان. donc في الاخر الكونكلوزيون، la caractéristique du conducteur ohmique est une droite qui passe par l'origine, donc la tension au bord du conducteur ohmique est proportionnelle à l'intensité du courant
qui le traverse. C'est-à-dire le graphe غيخرج لنا واحد لا relation اللي هي U égale R fois I. وهاد R هادي هي tout simplement هي le coefficient directeur ديال هاد لو droite هذا. دونك حنا ما مطلوبش منا اننا نخرجوا هاد لا relation هادي، ولكن خصنا نعرفوا كيفاش تخرج. صافي. دونك بالنسبه ل U تتكون بالفولت، R بالاوم و I بالامبير. دونك هاد لا غولاسيون راه حنا عارفينها من العام اللي فات انها تتسمى لا لوا دوم بوغ ان كوندكتور اوميك. لا لوا دوم UR égale la résistance fois l'intensité. دونك هادي خصني نبقى عاقل عليها حيت تتسمى لا لوا دوم. لا كوندكتونس هي واحد لا فالور جديده qui symbolise par G ou égale l'inverse 1 sur R. مقلوب ديال R. G c'est la conductance. هاد لا كوندكتونس غادي نهضروا عليها بزاف في بروميير اني باك لانها غادي نستعملوها بزاف في الدرس. دونك لا ريزيستونس تيمكن ليها تحسب بواحد الطريقه. لا ريزيستونس دان فيل ميتاليك. Donc, résistance d'un fil métallique, c'est-à-dire les fils يعني الأسلاك ديال التوصيل حتى هما عندهم واحد لا ريزيستونس، هما عندهم واحد المقاومة. كيفاش تتحسب هاد لا ريزيستونس؟ تتحسب بهاد الطريقة R égale ρ fois L sur S. هاد العلاقة تنحفظها. Donc R c'est la résistance, L c'est la longueur de fil par M par mètre. S c'est la section de fil par le mètre carré. Et ρ la résistivité en ohm fois mètre. Donc هاد la relation تنحتاجها إلا سولونا على la résistance d'un fil métallique. و تنحتاجوهاش بزاف في حاجات أخرين. دونك غندوزو الحاجة المهمة هاد العام اللي هي جديدة عليكم، ما صعيباش بزاف، اللي هي l'association des conducteurs ohmiques. Donc l'association des conducteurs ohmiques, c'est-à-dire les conducteurs ohmiques يمكن ليهم يكونوا soit en série, c'est-à-dire وحدة تابعة الأخرى en série, soit en dérivation, c'est-à-dire en parallèle بحال هكا كاينة واحد لو نو هنا و نو هنا. دونك إلا كانوا عندنا لي ريزيستونس هادي خصكم تعقلوا عليها مزيان. إلا كانوا عندنا لي ريزيستونس en série، دونك هذيك لا ريزيستونس ايكيفالون ديالهم يعني اللي تتجمعهم بجوجهم يمكننا نحسبوها بطريقه سهله. شنو هي؟ تنديرو ار ايكيفالون يعني ديالهم بجوج ايغال لا ريزيستونس R1 بلس لا ريزيستونس R2. صحيح. بالنسبه لاسوسياسيون اون ديريفاسيون، الا كانوا عندنا لي كوندكتور لي ريزيستونس اون ديريفاسيون، لا ريزيستونس ايكيفالون ديالهم تتحسب بواحد الطريقه واحده اخرى اللي هي تنديرو 1 sur R équivalent égale 1 sur R1 plus 1 sur R2. Donc نعاودو. دونك بالنسبة لا ريزيستونس équivalent إلا كانوا عندنا لي كوندكتور en série، R équivalent égale sigma RI. وبالنسبة ل R équivalent إلا كانوا عندنا لي كوندكتور اوميك en dérivation هنا باش تفرقوا ما بين هادي وهادي، هنا تيكونوا عندنا دي نو عاد تيكونوا en dérivation. Donc R 1 sur R équivalent égale sigma 1 sur R1 RI. Donc هاد سيجما هادي راه تتعني لا سوم. اوكي. دونك هادشي اللي كاين في هاد الدرس كله. دونك هانتوما تشوفوا الدرس راه سهل، الحاجات اللي خصني نعقل عليهم راه باينين. فهمتي؟ الحاجات المهمين اللي خصكم تعقلوا عليهم شنو هي؟ هاد لي ديفينيسيون ياك، تعقلوا على لا كاركتيرستيك كيفاش ليكسبيريونس باش نديرو هاد لا كاركتيرستيك دان كوندكتور اوميك، تعقلوا على لوا دوم، تعقلوا كيفاش تنحسبوا لا ريزيستونس دان فيل ميتاليك، تعقلوا على ملي تيكونوا عندنا لي كوندكتور اوميك اون سيري راه تنجمعوا، وإلا كانوا عندنا اون ديريفاسيون راه تنجمعوا، ولكن تنجمعوا المقلوب
ديالهم. فهمنا؟ هادشي اللي كاين في الدرس فقط.